النهارده هنتكلم عن البارت 8 بيدياتريك اند يونيتال ميكانيكال فنتيليشن. هنتكلم النهارده عن الاوتو بيب او الانترينسيك بيب. طبعا عشان دي تكمله للاسئله الامتحانات السابقه، عشان زملائنا اللي داخلين الامتحان احنا خلصنا الاوبتيمال بيب او البيست بيب، فدلوقتي احنا دخلنا على الباثولوجيكال بيب. طيب يبقى احنا خلصنا اللي هو الاوبتيمال بيب، وعرفنا امتى بستخدم الهاي بيب والميديم بيب واللو بيب. دلوقتي هنتكلم النهارده على الاوتو بيب او الانترنسيك بيب او الباثولوجيكال بيب. امتى يكون البيب ضار؟ الاوبجكتيف بتاعتنا النهارده في المحاضره هنتكلم عن ايه هو الديفينيشن بتاع الانترنسيك بيب او الباثولوجيكال بيب او الاوتو بيب، how to detect and how to prevent. ازاي تعرفه لما تشوفها كده على الفنتليتور؟ ازاي تعرفها؟ اذا ما شفتهاش ازاي to measure it؟ ازاي تشوفها على الفنتليتور؟ وازاي بسرعه تبجد الاوتو بيب وتقدر تعالج مريضك بسرعه؟ ايه الريسك فاكتور اللي ادت ان الاوتو بيب ده يحصل او الباثولوجيكال بيب ده يحصل؟ النقطة الثانية ايه الكونسيكونسز بتاعت الاوتو بيب او الباثولوجيكال بيب او الادفيرس افكت فروم اوتو بيب. قبل ما ندخل في الموضوع هنتكلم شوية عن حاجة اسمها السبونتينيوس ريسبيريشن. انتوا عارفين ان هو البريثنج اما ناتشرال اما ميكانيكال. الناتشرال هو تاخد البريث بتاعك فبالتالي يحصل ده نيجاتيف بريشر، الديافرام نزل، حصل اكسبانشن للشيست وول، ده نيجاتيف بريشر، الاير حصل له بولد الاير. الميكانيكال فنتيليشن عكس الناتشرال بريثنج، انت هنا حصل نيجاتيف انسبيريشن فورس. في الميكانيكال فنتيليشن بيكون بوزيتيف انسبيراتوري بريشر. هناك في النورمال بريثنج او الناتشرال بريثنج الاير بولد انتو ذا لانج، لكن في الميكانيكال فنتيليشن بوشت، الاير بيبوشت تو ذا لانج. طب نرجع مرجوعنا للاوتو بيب او الانترنسيك بيب. يعني ايه انترنسيك بيب؟ نعرف النورمال عشان نعرف الابنورمال. الانترنسيك بيب المعروف ان احنا النورمال at the end of expiration اللنج فوليوم يبقى equal to function residual capacity. يبقى انت عندك في equilibrium اللنج فوليوم والفانكشن ريزيدوال كاباسيتي، الاثنين يكونوا متساويين في نهايه الاند اكسبيريشن، في نهايه الايه الاكسبيريشن. احنا قلنا الفانكشن ريزيدوال كاباسيتي اللي هي amount of the air remain in the lung at the end of expiration، وانها عباره عن كاباسيتي، يعني عندك تو فوليوم اللي هي الريزيدوال فوليوم والاكسبيراتوري ريزيرف فوليوم. المفروض اللنج فوليوم والفانكشن ريزيدوال كاباسيتي يكونوا ايكوال في نهايه الاكسبيريشن. هيحصل ايه بقى؟ ان في واحده تطغى على الثانيه، ان اللونج فوليوم جريتر ذان ذا فانكشن ريزيدوال كاباسيتي. هنا يحصل حاجه اسمها الاوتو بيب او الانترنسيك بيب، الادفيرت بيب، الباثولوجيكال بيب اللي هيحصل منه مشاكل. يعني بالبلدي كده الاوتو بيب هي ان الهواء دخل ومش عارف يخرج. الهواء دخل ومش عارف، الهواء دخل عمل لك هايبر انفليشن، هيدخل في باروتروما، هيدخلك في نيوموثوركس. دي بالكده بالبلدي يعني ايه انترنسيك بيب او اوتو بيب؟ ان الهواء دخل ومش عارف يخرج، فهو ده بالنسبه لنا الانترنسيك بيب. النتيجه طبعا له اسباب كتيره وفي ريسك فاكتور هنتكلم عنها واحد واحد. الريسك فاكتور زي ما احنا عارفين، اول واحده هاي تايدال فوليوم. لو اتكلمنا عن الريسك فاكتور هنقسمها لثلاث اجزاء: المينيت فنتيليشن، الانسبيراتوري تايم تو اكسبيراتوري تايم، النقطه الثانيه الاير واي والالفولاي. المينيت فنتيليشن زي ما احنا عارفين يعني مينيت فنتيليشن يعني تايدال فوليوم وريسبيراتوري ريت. التايدال فوليوم زاد، يعني التايدال فوليوم عندك زاد. لو انت التايدال فوليوم زاد عندك يبقى انت حاطط المريض على بريشر مود، فانت كده كنترول البريشر، مش متحكم في الفوليوم، فالفوليوم رايح جاي رايح جاي مع الفنتيليشن. فبالتالي عدم تحكمك في الفوليوم ده هيؤدي الى ادفيرت بيب او بيسموه الاوتو بيب. يبقى اول سبب انكريز تايدال فوليوم، ان انت حاطط البيشن على بريشر
كنترول ومثبت البريشر وكنترول البريشر، لكن الفاريبل هو الفوليوم. فالفاريابيليتي بتاعت الفوليوم ده ممكن تؤدي الى الادفيرت بيب او الاوتو بيب او الباثولوجيكال بيب. النقطه الثانيه احنا قلنا المين فنتيليشن عباره عن تايدال فوليوم وريسبيراتوري ريت. الريسبيراتوري ريت عندك ان رابيد ريسبيراتوري ريت. يعني رابيد ريسبيراتوري انت عارف البريماتور بيبي زي اول ما بنحطهم على 40 50 60 بريس بير مينت. فالهاي ريسبيراتوري ريت بيعمل لك ايه؟ ريفيرس الريشيو بتاعت الانسبيراتوري تايم والاكسبيراتوري تايم. فبالتالي ان الهاي ريسبيراتوري ريت هيخلي الانسبيراتوري تايم برولونجد والاكسبيراتوري تايم هيبقى شورت. فبالتالي يحصل لك الايه؟ ان يزيد الفلو او الجاس فلو داخل اللنج او الالفلاي، هيعمل لك اللي هي الادفيرت بيب. يبقى ليه الهاي ريسبيراتوري ريت بيعمل لك ادفيرت بيب؟ لانه بيعمل ريفيرس للانسبيراتوري تو اكسبيراتوري ريشيو، بيزود لك الانسبيراتوري ليم عن الاكسبيراتوري تايم. يبقى مساله تايم. ثالث سبب احنا اتكلمنا عن المينيت فنتيليشن ريسبيراتوري ريت وتايدال فوليوم اللي هي الانفيرس ريشيو. انت عندك انسبيراتوري تايم واكسبيراتوري تايم. عشان يحصل اوتو بيب لازم الانسبيراتوري تايم برولونج والاكسبيراتوري تايم شورت. يبقى هنا انت عارفين احنا زي ما اتعلمنا زمان ان الانسبيريشن للاكسبيريشن التلت للتلتين. الانسبيريشن بيكون تلت والاكسبيريشن بيكون تلتين. تاخد نفسك وبيخرج على مهلك بياخد. فبالتالي هنا لو حصل ان النفس خرج شورت اكسبيريشن وزاد الانسبيريشن هيعمل لك زي ايه؟ اير ترابنج. بيحصل زي اير ترابنج ودايناميك هايبر فنتيليشنز، ويحصل لك اللي هي الاوتو بيب والباثولوجيكال بيب. زي ما انتم عارفين احنا على الفنتيليتور احنا ما بنغير، احنا بس بنغير الانسبيراتوري تايم واوتوماتيك الانسبيراتوري تايم بيتغير ويديك الايه؟ الريشيو. النقطة الرابعة في الريسك فاكتور ليه بيحصل الاوتو بيب في الحالات اللي هي موجودة على الفنتيليتور؟ الديزيز ذات نفسه. يبقى هو الديزيز ذات نفسه، اما يكون عندك زي حالات البرونكال ازمة، حالات البرونكولايتس، عادة الهواء يدخل وما يخرجش لان عندك مشكلة في الايه؟ في الاير واي، في اير واي ريزيستنس. يعني الاير واي ريزيستنس بتزود الاير فلو ليميتيشن. يعني بيعمل لك الاير فلو انه يدخل دي بيدخل بس يخرج دي بيحصل فيها ليميتيشن لان عندك اير واي ريزيستنت. الالفولاي طبعا الالفولاي زي ما انت عارف انها الكومبلاينس بتاعها اقل، انها اوفر ديستندد، فممكن هتفرقع منك فتؤدي برضو الى من كتر البريشر اللي داخله ما بيخرجش ده، فبيعمل لك حاجه اسمها الاوتو بيب او الادفيرس بيب. يبقى هنا يبقى الريسك فاكتور للاوتو بيب، الانترنسيك بيب، الباثولوجيكال بيب، المينيت فنتيليشن، عندك ريسبيراتوري ريت وتايدال فوليوم. ريسبيراتوري ريت عالي وتايدال فوليوم عالي، وعرفنا للاسباب. النقطه الثانيه الريشيو انسبيراتوري تو اكسبيراتوري ريشيو حصل لها انفيرس او ريفيرس للريشيو دي، فبيحصل لك برضو اللي بيحصل لك الاوتو بيب. انسبيريشن انسبيراتوري تايم زاد والاكسبيراتوري تايم قل، وده عكس النورمال، المفروض ان التلت للتلتين. طيب فبيحصل لك برضو الاوتو بيب. اخر واحده اللي هي الديزيز، حاجه في الاير واي عامله لك اوبستراكشن ولا مأثره على الاير واي، فتعمل لك ريزيستنس فتزود لك الاير واي فلو ليميتيشن، والالفولاي الكومبلاينس بتاعها قل ان اوفر ديستنشن. طيب الاوتو بيب احنا قلنا واي داز هايبر انفليشن اوكي، نفس الكلام احنا قلناه هو نفس الكلام، بس هنزود عليها كلمه ان انت عندك ديكريز اكسبيراتوري ماسل اكتيفيتي. الاكسبيراتوري ماسل اكتيفيتي قلت. كان نقطه ان انت عندك ليجن ذات انكريز اكسبيراتوري ريزيستنس، ده برضو من ضمن الحاجات اللي بتخلي بيحصل لك الايه؟ الاوتو بيب. طب ايه الكونسيكونس بتاعت الاوتو بيب او الادفيرس افكت بتاعت الاوتو بيب؟ انت لازم يكون كل حاجه ليها ادفيرس افكت. اول واحده امبير جاز اكستشينج. ليه بيحصل امبيرد في الجاز اكستشينج؟ الرئه اتملت هواء، الكومبلاينس بتاعها قل، فبالتالي يحصل امبير في الجاز اكستشينج والاريا اوف اكستشينج بتتاثر، بريفيوجن فنتيليشن بيحصل ميس ماتشنج، هتلاقي السي او 2 ابتدى يعلى، يحصل لك هايبوكسيميا، الاكسجين يقل. حضرتك تلاقي عيان السي او 2 عالي معاه والبيبي بيديسات، هتروح مزود الاكسجين
وتروح مزود البريشر، يبقى انت كده عملت بيسموها ايه، جيت زاد الطين بله. المفروض على طول تخش على الفنتليتور تشوف الاوتو بيب، لازم ده روتين مع اي ديساتوريتد بيبي او ريكوايرنج اوكسجين او هترفع البريشر او هترفع البيب، لازم تطلع عينك على طول تطلع تدور على الاوتو بيب. هنعرف ازاي نعرف نجيب الاوتو بيب بثلاث طرق. ازاي اعرفك تعرف تجيب الاوتو بيب وتبقى فاميليال مع الاوتو بيب. مش اي بيبي دي سات زود اكسجين، انت كده هتدخلنا في ايه، هتزود اكسجين. احنا قلنا الاكسجين از ميديكيشن هيعمل لك اكسجين توكسيسيتي، هيعمل لك فري راديكالز، هيعمل لك بالمونري كرونيك لانج ديزيز، هيعمل لك ريتينوباثي بريماتوريتي، هيعمل مشاكل كتير. هتزود بريشر يبقى انت زودت الطين بله، برضه هتزود بريشر يبقى انت زودت الادفيرت بيب وهتخلي البيبي يمكن يضيع منك. النقطه الثانيه اللي هي الادفيرس افكت من الاوتو بيب، ان انت انكريز البي اي بي والباروتروما. يعني بقى معنى ذلك ان انت البيشنت حاطه على فوليوم مود، فبالتالي انت متحكم في الفوليوم بس مش متحكم في البريشر. ما تحكمتش في البريشر معنى ذلك ان انت هيزيد البريشر، هيحصل هايبر انفليشن، هيحصل لك بارو تروما. يبقى انت اذا انت حاطط على فوليوم مود يبقى انت متحكم في الفوليوم بس مش متحكم في البريشر، هتدخل البيشن في ايه، هتدخله في بارو تروما. والبارو تروما تعمل لك ايه، تعمل لك نيوموثوركس، والنيوموثوركس البيبي منك هي ايه، هيأرستد ولا هيدخل لك في ايه، في دي ساتوريشن. برضو نفس الكلام حضرتك هتشوف البيبي بي دي سات، يعمل اكس راي على طول، شيك على الاوتو بيب، ما تديش اكسجين وترفع لي بيب عشان البيشن بي دي سات، وشيك على مريضك، شوف مريضك اخباره ايه. زي ما انت عارف الدوب اما تيوب ديسبليزد او بلوكد او في نيوموثوركس، او تشوف الاكويبمنت ده من ضمنها تشوف البلمونري ميكانكس، تشوف الفنتليتور، تشوف الاوتو بيب اخباره ايه اللي حاصل معاه. النقطة الثالثة اللي هي فلاتن ديافرام اند انكريز ورك اوف بريس. ده من ضمن برضو لما الاوتو بي بيزيد اعمل لك فلاتنج ديافرام. الفلات اوف ديافرام ده هيزود لك الايه، الورك اوف بريس، ان الديافرام خلاص يبقى عارف الهواء ملى اللانج وملى الالفولاي وخلاص مش عارف يتحرك، زي الاوفر ديستنشن، فاكرين الاوفر ديستنشن، خلاص مش عارف يتحرك، فمش عارف يتحرك، فبالتالي هيعمل لك حاجه اسمها الانكريز الورك اوف بريسنج. طبعا يجي دكتور طبعا يقول لك والله ايه ده البيبي ده الورك اوف بريس، البيبي ده عم تكبنك على الفنتليتور. ازاي تكبنك على الفنتليتور، البيبي ده مش مستريح، شكل السيديشن فيها مشكله، تروح انت مزود السيديشن عليه لان البيبي تقول لك مش مستريح. طبعا هتزود السيديشن برضو، انت بقى كده حرام عليك، انت عمال تعمل اياتروجينيك موربيديتيز في الان اي سي يو. لا، اسيس يور بيشنت كلينيكالي، شوف الوضع بتاعه وافحصه، وشوف في الاير انتري، وشوف التشيست، وشوف بعد كده البلمونري ميكانكس، ودور على الاوتو بيب. لكن عندك في البيبي داخل في اوتو بيب وعندك انترنسك بيب وانت عمال تدي سيديشن وسايب المشكله وماسك في حاجه ثانيه. النقطة الثانية والأخيرة اللي هي ديكريز كاردياك أوتبوت، الهيمودايناميك انستابيليتي. اللي بيحصل هيمودايناميك انستابيليتي زي ما أنت عارف، حصل اللانج اوفر ديستنشن، حتى بيسموها دايناميك هايبر انفليشن سندروم. حصل هايبر انفليشن ضغطت على الفينوس ريتيرن قل، الكاردياك اوتبوت قل، البروفيوجن قل، فبالتالي اول ما البرفيوجن قل البلاد بريشر بيقل، السيربرال برفيوجن بيقل، ممكن يحصل لك انترفنتريكولار هيموريج، بيحصل لك ممكن جت اسكيميا. اني هاو هايبرزنت تو يو ان البيبي هايبوتنسيف. على طول المرضى هتريبورت تو الدكتور البيبي هايبوتنسيف، وبتروح مديله فوليوم اكسباندر، تديله فازو بريسور، تديله اونتروبس، والبيبي مش محتاج الكلام ده كله. انت لو كنت شيكت على مريضك وعملت كلينيكال اكزامينيشن وعملت اكس راي وبلاد جاز وشفت الميكانكس البلمون الميكانكس ودورت على الاوتو بيب، ما كانش محتاج ان انت تدي unnecessary ميديكيشنز زي الفوليوم اكسباندر والانوتروبس او هايبوتنشن. ادي فوليوم اكسباندر، ادي انوتروب، دور على السبب، افحص مريضك كويس، شوف الفنتليتور والبلمونري ميكانكس بتاعتك ويكون هي السبب اللي عامله في الديتيريوريشن للبيشنت ده، ندور على الاسباب بسرعه. طيب الانترنسك بيب احنا قلنا هذه برضو الادفيرس افكت اللي احنا اتكلمنا عنها، بس من في اثنين مهمين اللي هي اوجمنت الورك اوف ذا بريسنج اللي احنا اتكلمنا عنها. النقطه الثانيه ان هي بتقلل الايفورت تو تريجرنج ذا فنتليتور. انت زي ما انت عارفين الاوجمنت الايفورت تو تريجر ذا فنتليتور، يعني عارف اللي هي السنسورز والتريجرنج. المفروض ان الفنتليتور بيحس بالمريض،
ماشي. فبيحس، فانت لما بيحصل الاوتو بيب بيحصل اللي هي احساس الفنتليتور بالبيبي ما بيكونش معدوم، مش موجود. البيبي عمال عايز يقول له انا موجود انا موجود يساعدني، فبالاحساس ده بيضيع نتيجه للاوتو بيب اللي حصل. طيب النقطة الثانية اللي احنا قلنا عليها الانفيرس ريشيو، لازم تحفظها دي مع اي اوتو بيب يبقى حصل انفيرس ريشيو. ليه؟ لان احنا قلنا الاوتو بيب ان هي هايبر انفليشن، دايناميك هايبر انفليشن، يعني اللونج هايبر انفليتد، الهواء دخل واتحبس. ليه؟ لان الاكسبيراتوري ليمب او تايم قل، والانسبيراتوري تايم اللي بيدخل الهواء زاد، يبقى حصل انفيرس ريشيو. لازم تعرف النقطة دي. النقطة الثانية ان هيحصل لك زي ما قلنا امبيرفل اوكسجينيشن نتيجة للانفيرس ريشيو. طبعا الانفيرس ريشيو دي ساعات بيستخدموها في بعض الديزيز. الاوتو بيب بيكون مفيد في الاي ار دي اس لان اللنج كولابسد وانت عايز تفتحها، فده بيزود بيعمل هايبر انفليشن فبيفتح لك اللنج، ربما ضاره نافعه. النقطة الثانية اللي هي اللي كنا عايزين نقول عليها اللي هي الهيمودايناميك ستيتس. طبعا زي ما احنا قلنا الهايبر انفليشن بيدخل البيبي في هايبوتنشن والاشياء دي كلها. وقلنا ما تنساش موضوع الباروتروما نتيجة للاكسسيف تايدال فوليوم وانكريز التوتال بيب. هنا دي مهمة جدا دي برضو اللي هي how to detect and how to prevent الاوتو بيب. احنا عارفين البروبلم هنا ان في عندك جاز ترابنج، بيسموه جاز ترابنج. الاسم الثاني ليها جاز ترابنج او اوتو بيب. يعني الجاز بتراب in the airway exert the positive pressure and normal gas transient cannot be reestablished until there is pressure gradient from the mouth to the alveoli. And the patient must generate much great negative inspiratory pressure to open up the dynamic compressed air to make pressure within the negative with respect to the atmospheric pressure. يعني الكلام ده كله يعني ان انت بيحصل air trapping. الاير ترابنج الهواء يدخل، فانت عندك 3 محطات: الاير واي والالفولاي والبلورا. عشان الهواء يدخل من الاير واي للالفولاي لازم يكون في اكويليبريم ما بين الاير واي والالفولاي. طيب انت لما حصل الترابنج ده لازم عشان يدخل الهواء من الاير واي للالفولاي لازم يحصل جريدينت، لازم يحصل بريشر جريدينت. والبريشر جريدينت ده بيحصل مع مع الاكسبيريشن. طبعا مع الانسبيريشن مع الانسبيريشن لازم يكون في جريدينت. الجريدينت ده اذا كان في ايكويليبريم ما بين الاثنين مش جاست مع الاكسبيريشن والاند جود، لكن مع الانسبيريشن لازم يكون في بريشر جريدينت ما بين الاير واي والالفولاي. اللي هيعمل الجريدينت ده اللي هو البلورال بريشر. لو في ايكويليبريم ما بين الالفولار بريشر وما بين الاير واي بريشر، البلورال بريشر يسحب ينكريز البلورال بريشر، يحاول يعمل ينزل البريشر اللي في الالفولاي عشان يسمح بدخول الاير. النقطة الثانية الاوتو بيب زي ما احنا قلنا the amount is given over the expiration need to lengthening either to treat it with decrease الريت او ان انت تقلل الانسبيراتوري تايم. هنا دي هتفهمنا الموضوع اكتر احسن. ده النورمال انسبيريشن بيحصل مع النورمال انسبيريشن وبيحصل مع النورمال اكسبيريشن. النورمال انسبيريشن بيحصل ان الديافرام بيديسنت، بيسحب لك البلورا، بروديوسك بيعمل نيجاتيف بريشر ان ذا الفولاي. This cause pressure gradient from the upper airway leading to gas flow. نفس الكلام اللي احنا قلنا عليه. مع النورمال انسبيريشن انت عندك محطة الايرواي بريشر، محطة الالفولار بريشر، محطة البلورال بريشر. انا عايز ادخل هواء من الايرواي من فوق اوديه للالفولاي، عشان ده اثناء الانسبيريشن، بتكلم عن اثناء الانسبيريشن. فلازم يكون في جريدينت ما بين الاير واي وما بين الالفولاي. الجريدينت ده اللي هيخلقه المين اللي هي البلورال بريشر، اللي هو نيجاتيف بريشر، يكرييت نيجاتيف بريشر داخل الالفولاي، يساعد على دخول الاير فلو من الاير واي اللي تدخل على الالفولاي.
طيب النورمال اكسبيريشن، نورمال اند اكسبيريشن، ذا بريشر ان ذا الفولاي ايكوال تو ذا اتموسفير، الاثنين زي بعض. فبالتالي مع الاكسبيريشن بيطلع كده، مفيش اي، مش محتاجين بريشر جريديان، لانه ايه لازم، بس احنا محتاجين يكون في اكوليبريم ما بين التو بريشر، ما بين الالفولاي والاتموسفير. النقطه الثانيه اللي هتهمنا بقى هنا مع الترابنج اثناء الانسبيريشن واثناء الاكسبيريشن. اثناء الاكسبيريشن الجاز تراب جوه الالفولاي ات اند اوف اكسبيريشن. ليه؟ لان حصل اوبستراكشن ابلاينج بوزيتيف بريشر، انت حصل بوزيتيف بريشر دخل مش نيجاتيف بريشر هنا بقى، وحصل له ترابنج في الاند اوف اكسبيريشن. لكن في هنا في الاوتو بيب مع الانسبيريشن اللي حصل برضو اير ترابنج ان ذا الفولاي. البلورا والديافرام هتحتاج تبقى تورك فيري هارد تو جنريت بريشر ذات alveolar pressure become negative in relation to atmospheric pressure and large imposed to the work of breathing. يبقى انت عندك قلنا الاير واي ومحطه الالفولاي ومحطه البلورا. حلو. مع الانسبيريشن الهواء هو داخل ايه محتاج بريشر جريديان ما بين الاير واي والالفولاي. فهنا مع الاوتو بيب ان انت زودت الاوتو بيب وزودت البريشر داخل الالفولاي، فبالتالي انت هتزود البلورال بريشر هيزيد، والريسبيراتوري ماسل هتزيد الافشنسي بتاعتها تو كرييت مور نيجاتيف بريشر عشان يعمل ديكريز الجريديانت ما بين الاير واي والالفولاي عشان يسمح بالاير. طيب هنا السباب، لو احنا قلنا السباب، انت دلوقتي انت بتقول انت دخل بوزيتيف بريشر اللي هو الاوتو بيب، وتقول عالجها بالتي هي الداء. يعني في بوزيتيف بريشر داخل اللنج وانت هتدي سباب وتقول ان ده هيعالج الاوتو بيب. ايوه مفيش تعارض. ليه؟ لان السباب عندك الاير واي فيه ريزيستنس وفيه اوبستراكشن، يقول سبلنت الاوبستراكشن ده والريزيستنس دي، يبقى يساعدنا في ان ريليز الريزيستنس فيقلل لك الورك اوف بريثنج. النقطه الثانيه ان هو هيعمل لك ريديوسينج النيجاتيف بريشر ريكوايرمنت اوف ذا بلور، هيعمل كاونتر اكت على النيجاتيف بريشر. بوزيتيف بريشر داخل مع نيجاتيف بريشر هيعمل لك زي ايكوليبريم البريشر، فبالتالي يساعد برضو على ديكريز الورك اوف بريثنج. في نقطه تانية ان انت لو انت الاكسترينسيك بيب اللي داخل ده من السباب اقل من الانترينسيك، يعني اكسترينسيك اقل من الاكسترينسيك، جاست هي ويل هيلب ان ديكريزنج الايه الورك اوف بريث بات نو هارم افكت على الاكسبيريشن. لكن لو هو الاكسترينسيك اكتر من الانترينسيك it might be risk increase البريشر. لكن اذا كان هو اقل اكسترينسيك اقل من الانترينسيك فبالتالي ده معنى ذلك هيقلل الورك اوف بريث وهيريليز الريزيستنس ويساعد لك على سبلنت الاير واي، وفي نفس الوقت هيعمل لك كاونتر اكت النيجاتيف بريشر اللي موجود، وبالتالي يقلل لك الورك اوف breathe. ودي one of the modality of the treatment of the auto beep or intrinsic beep. طيب هنا how to detect and how to prevent. ازاي اعرف ان في auto بيب او intrinsic بيب او pathological بيب؟ عندك هتعرفها من الفلو تايم سكيلر. انت عندك الفنتليتور، هجيب لك دلوقتي صوره للفنتليتور هعرفك ازاي تجيبها بسرعه. اللي عندك الفنتليتور لازم تعرف انت في انه مود، هو بريشر مود ولا فوليوم مود. لو انت في الفوليوم مود هتلاقي الفلو تايم سكيلر ده اللي هو الفلو تايم ويفز، الويفز اللي معاك ده شكلها شكل المربع سكوير، هتلاقيها سكوير. حتى انت اول ما تلاقي سكوير تعرف ان المود ده فوليوم مش بريشر. ودي من ضمن التكات، انت وانت من بعيد كده تلمح الفنتليتور من بعيد، شوف الفلو تايم ويفز، لو لقيتها سكوير تعرف ان البيشن ده محطوط على فوليوم مود، من غير ما تشوف البارامتر ولا تقول لك ده ايه ده ساحر ده ولا ايه. لا انت تبص على الويفز تعرف على طول ان البيشن ده على انه مود من غير ما تبص على الاذر بارامترز. طب انت لو لقيت الديسلريتنج رامب، لو لقيتها عامله زي الرامب كده نازله واخده زي الكيرف كده او زي المثلث، يبقى ده البيشن ده على بريشر مود. تمام، يبقى ده بريشر مود، وده يبقى انت الفلو تايم من الفلو تايم ويفز اقدر احدد البيشن ده على فوليوم مود ولا على بريشر مود. يبقى انا من الفلو تايم ويفز
هي دي اقدر، ومن الشيب بتاعها اقدر احدد المود اوف ذا فنتيليشن واقدر احدد الاوتو بيب. طيب النقطة الثانية احنا عندنا كان بي يوز تو اسيست. طبعا اللي هو ده اللي هيعرفنا انت عينك هتكون على الفلو تايم ويف فورم دي، هي اللي هتعرفك في اوتو بيب ولا مفيش اوتو بيب، وهوريك ازاي تعرفها بسرعة من غير بتلمحها من غير بسرعة على طول. لكن خلي بالك هو الفلو تايم ده مش بيقول لك بس في اوتو بيب بس، ده في اذر ممكن يقول لك ان البيبي فيه اسينكروني ما بينه، يقول لك التريجرنج ايفورت بتاع المريض ده اخباره ايه، يقول لك اخبار الريسبونس للميديكيشنز، ممكن يقول لك في اير واي اوبستراكشن ولا. يعني هو بس الفلو تايم ويف فورم مش موضوع الاير ترابنج ولا الاوتو بيب بس، في ممكن نستفيد منه في حاجات تانية، بس احنا اللي يهمنا في الوقت الحالي الاوتو بيب، ان انت محتاج تعالج بسرعه لان ممكن البيشن يضيع منك. هنا بقى اللي هي دي بص كده على ده اسمه الفلو تايم ويفز. الفلو هي على الجنب واخد بالطول، وعندك التايم نايم اللي هو بالايه بالعرض. عندك اللي ايه انسبيراتوري ليمب وفي اكسبيراتوري، انسبيراتوري واكسبيراتوري. ده النورمال فلو. انسبيراتوري واخد شكل المربع، والاكسبيريشن نازل من تحت واخد شكل السلوبنج او واخد شكل المثلث. يبقى انت عندك مربع ومثلث، المربع اللي هو الانسبيريشن، والمثلث اللي تحت ده واصل لبدايه البريث الثانيه اللي هي هيدخل على البريث الثانيه. يبقى ده الشكل النورمال للفلو تايم كيرف، عشان بعد كده هوريك الحاجات اللي هي الابنورمال. في عندك البيجيننج اوف اكسبيريشن اهي، وفي بيجيننج اوف انسبيريشن، عندك اللي هنا انسبيريشن واكسبيريشن. احنا ركز معايا في الاكسبيريشن. الاكسبيريشن شوف هنا الليمب واصل للبيز لاين، واصل للبيز لاين، ده النورمال. ركز في النورمال عشان نشوف الابنورمال بعد كده. طيب شوف بقى اللي هنا الابنورمال. شوف احنا هنا قلت لك ايه الفلو تايم كيرف على حسب انت لو شايفه مربع يبقى ده انت المود بتاعك موجود، البيشن موجود على فوليوم مود. لو شايفه مثلث او ديسلريتد رام يبقى البيشن ده على بريجر. طيب يبقى انت كده عرفت المريض ده موجود على انه مود من الفنتليتور. وده طبعا شايف كده اللي هي شايف الاكسبيراتوري ليم، البيجيننج اوف اكسبيريشن اهي، والتايم وادي بيجيننج اوف اكسبيريشن. لسه برضو انا عايز اديك صوره الشكل اللي هتدور على الابنورمال فيه وتعرف من المود اوف ذا فنتليتور. هنا بقى الفوليوم تايم. احنا قلنا الاولاني اللي اهم اللي يهمك انت ممكن تجيبه من اي حته، بس اللي دايما الناس بتركز معاه عشان تجيب الاوتو بيب تجيبه من حاجه اسمها الفلو، لان الفلو هو الريسبيريشن. كلمه فلو يعني هو ريسبيريشن، يعني هو البريثنج بتاعك. فانت هتجيبه منين؟ هتجيبه من فوليوم ولا يبقى هو تجيبه من البريثنج. فلو تايم ويف فورم. طيب ده الويف اللي معانا دي هي عباره عن فوليوم تايم سكيلر يعني المتعدد اللي هي المتعدده اللي قدامك دي. شايف زي ما انت عندك انسبيراتوري ليمب اللي طالعه لفوق، واللي نازل تحت ده الاكسبيراتوري ليمب. المفروض ينزل على البيز لاين، ما نزلش على البيز ايه لاين. لوس اوف ذا فوليوم، حصل لوس اوف ذا فوليوم. هنا حصل لك اير ترابنج، ودي اول علامه تقول لك ان في اوتو بيب. تقدر انت تشوفها هتشوفها على مين؟ على الفنتليتور. هيقول لك في هنا اوتو بيب يعني في اير ترابنج. خلي بالك مش ضروري يكون اير ترابنج ان البيبي دخل في النيوموثوركس، ان في اير ليكس. مش ضروري يكون نيوموثوركس، ممكن يكون التيوب مهويه، التيوب بره، ممكن السيركت الكونكشن بتاع الفنتليتور ما بين الفنتليتور وما بين البيبي تلاقي الوصلات واقعه. ممكن انت تكون مركب شيست تيوب، فمش ضروري ان هو يكون اوتو بيب. بس انت الاخطر منهم كلهم هو موضوع الاوتو بيب، عشان كده احنا مركزين معاه. النقطه الثانيه هاو تو ريكوجنايز اوتو بيب. هاو تو ريكوجنايز، احنا ادي رجعت تاني للكيرف بتاع مين؟ بتاع الفلو تايم كيرف. فلو تايم كيرف، وقلنا لما تشوف ان هو عامل زي المثلث كده اهو تعرف ان ده محطوط على بريجر مود مش محطوط على فوليوم لوب. انا اللي يهمني الاكسبيراتوري ليم. بص على الاكسبيراتوري ليم مش واصله للبيزل لاين. في عندك المنقط ده النورمال اللي هو واصل للبيز لاين، لكن الثاني اللي هو المتين ده اللي هو العريض ده مش واصل للبيز لاين. يبقى في عندك اير ترابنج، في عندك اوتو بيب. هنا بقى انا همسك عندك الفنتليتور اهو ماشي قدامك، هتدور على ايه؟ انت عندك 3 ويفز.
الويفز الاولانيه البريشر الويفز عندك في 3 ويفز، هدور على الويفز اللي تهمني اللي هي الفلو تايم ويفز اللي هي الحمراء دي. وتبص على مين؟ هتبص على الاكسبيراتوري ليمب. يبقى انت عندك اهو الشاشه اهي بتاعت الفنتليتور، هتشوف الاكسبيراتوري ليمب بتاع هتدور على الويفز اللي هتدور عليها. الويفز اسمها فلو تايم ويف، وهتدور في الفلو تايم ويف على الاكسبيراتوري تايم، وهتشوف الاكسبيراتوري ليمب ده واصل للبيز لاين ولا مش واصل للبيز لاين. مش واصل للبيز لاين يبقى ده عندك اوتو بيب زي ما هي في الحاله دي. الاحمر اللي عندك ده البنفسجي ده اللي ظاهره فيه اوتو بيب. بالنظر كده تعرف ان البيبي ده عنده اوتو بيب وتبتدي تعالج مباشره. وهقول لك ازاي تعالج، بس انا دلوقتي انا عايز اقول لك ازاي تعرف ان البيشن ده عنده اوتو بيب. اول علامه تعرف بيها ان البيشن عنده اوتو بيب الشاشه اللي قدامك، السكرين اللي عندك ده، وتدور فين. مش هتقعد تدور هنا، ممكن تدور في كل في اماكن تانية غير كده، بس المكان اللي يهمك واهم مكان اللي هو الفلو تايم اللي في النص. دايما اللي في النص، لان دايما الاجهزه كلها محطوطه اللي فوق محطوط بريشر، والتاني فلو، واللي الاخير عامل لك فوليوم، وكلها تايم. بريشر تايم، فلو تايم، وعندك فوليوم تايم ويف فورم. بس انت يعني على طول كده هتدور فين؟ هتدور في النص. هتدور فين في النص؟ على الفلو تايم ويف فورم. هتدور فين في التايم فورم؟ دور لي على الاكسبيراتوري ليم. هدور فيها اشوف ايه فيها، دور لي راحت على البيز لاين ولا ما راحتش. شوفها ما راحتش على البيز لاين يبقى ده عندك اوتو بيب. يبقى انت عرفت ان البيشنت ده عنده اوتو بيب وعنده باثولوجيكال بيب، وهنبتدي نشوف هنعالج ازاي. النقطه الثانيه اللي هي وير كان اي سي ات، وده اللي لسه كنت قايل لك عليها. هدور عليها فين يا دكتور؟ انا مش شايف حاجه، مش شايف ان البيبي عنده اوتو بيب ولا باثولوجيكال بيب. قلت لك دور فين؟ هتدور في السكرين، هتدور في النص الفلو تايم، وتدور فين في الفلو تايم؟ دور لي على الاكسبيراتوري ليمب وشوفها راحت للبيز لاين ولا ما راحتش يبقى ده عنده اوتو بيب. وقلنا الاسباب طبعا انت عندك يبقى الانسبيراتوري تايم كان شورت، والانسبيراتوري تايم كان لونج، والمينيت فنتيشن ريسبيراتوري كان عالي، والتايدا فوليوم كان عالي، والاير واي ريزيستنت، والالفولاي كانت هاي اوفر ديستندد. ده اسباب الايه؟ الاوتو بيب. how to identify on the graphs. دي الجرافز طبعا انا عامل محاضره كامله على الجرافز بس مش وقتها خالص. طيب احنا قلنا اهم ويف فورم تشوف فيها الفلو ويف، وهشوف فيها ايه؟ انه مش واصل للبيز لاين. طب ممكن اشوفها في البريشر تايم ويف؟ ايوه هشوفها فين يا سيدي؟ في الاكسبيراتوري. هنعمل تيست دلوقتي اسمه اكسبيراتوري هولد، وتشوف الويف فورم وتقدر تحدد الانترنسك بيب، وممكن يحسبه لك، او ممكن تشوفه على البريشر ويف فورم. ممكن اما يرسمه لك او يوريه لك او يطلع لك التوتال او يطلع لك الانترنسك على حسب الاجهزه اللي معاك. هو على حسب الجهاز، اما يرسمه لك، لاما يحسبه لك على طول بسرعه، لاما يجيب لك بارامترز ثانيه اللي هي التوتال بيب، وتبتدي تحسب انت الاوتو بيب من عندك. يبقى ممكن اشوفها على البريشر ويف لما اجي اعمل التيست ده عشان احدد الاوتو بيب اللي هي بيسموه اكسبيراتوري هولد. فاكرين الاكسبيراتوري هولد لما عملناه في الاستاتيك كومبلاينس والاشياء دي كلها في الاوبتيمال بيب؟ هنا في حاجه ثانيه اسمها الاكسبيراتوري هولد بيعملوها في الاوتو بيب او الانترنسيك بيب. هشوفه في الفلو ويف زي ما احنا قلنا، فلو تايم ويف، وهشوفه في الفوليوم ويفز، وهشوفه في الفوليوم ويفز، وهشوفه في اللوبس. احنا عندنا اشهر لوب اللي هو مين؟ البريشر فوليوم لوب. على طول برضو does not meet البيز لاين. بس هي الفكره ان انت مع التايم البريشر والفلو والفوليوم تايمز دول دايما تشوف الاكسبيراتوري من تحت، تشوفها من تحت. لكن لو لوب هتبص عليها من فوق، تبص عليها من فوق. انا جايب لك برسومات وهتشوفها دلوقتي وهنعرف نحددها بسرعه، وهتجيبها بسرعه يعني هتلقطها من بعيد. طيب البريشر فوليوم كيرف هقول لك برضو هتلاقيه ما وصلش للبيز لاين. طب الفلو فوليوم لوب برضو ما وصلش للبيز لاين. طب شوف الرسمه دي، ها انا دلوقتي عندك الويف فورم اهي، في طرق تانية تو ميجرد. انا جايب لك رسمه وجايب لك الفنتليتور. اول ما تلاقي عامل ديسلريتنج رامب، الرامب ده اللي هو عامل زي الكيرف ده او عامل زي المثلث ده، تعرف ان البيشن ده على بريشر مود. وقلنا او وده الكيرف ده او الويف دي عباره عن ايه؟ فلو تايم كيرف، اللي بتبقى موجوده فين يا اخوانا؟ موجوده في النص. وهبص فين؟ هبص من تحت. هبص من تحت اشوف الاكسبيراتور واصل للبيز لاين ولا مش لا ده مش واصل، ده الانسبيراتور واكل الاكسبيريشن، فده عندك اوتو بيب. طيب اللي بعده، شوف دي اهي مرسومه اهي، شوف برسمها لك تحت اهي بالاحمر
وحاطط عليها سهم. شايف؟ طب ده البيشنت ده على انه مود، على فوليوم مود ولا على بريشر مود؟ لو لقيته مربع، لو مربع كده يبقى ده فوليوم مود، لو مثلث او رامب كده يبقى ده بريشر مود. طب في انه ويف دي اللي في النص اللي هي الايه، الفلو تايم ويفز. وشايف الاكسبيراتوري، بص على الاكسبيراتوري مش واصل للبيز لاين، يبقى ده عندك اوتو بيب، عندك اير تراب. مش ضروري يكون اوتو بيب، يعني ممكن حاجات تانية، ممكن يكون الاي تي تي بره، السيركت بره، الفنتليتور مش شغال، عندك حاطط تشيست تيوب، الكلام ده كله. طيب شفت في دي بقى، ده اوتو بيب 3. شوف الناس المحترمه دول بقى، دول ناس محترمين جدا جدا جدا. جايب لك الفنتليتور اهو، وهو قايس لك الاوتو بيب. دخلت انت في زرار تدخل عليه بيسموه السبيشال مانوفر او بيسموه الانفورميشن، بيشن انفورميشن. هيجيب لك كل الانفورميشن عن المريض او الداتا بتاعته، وتقعد تدور. هي موجوده على الشمال اهي، اوتو بيب 3 سنتيمتر ووتر. خلاص الراجل محدد لك الاوتو بيب، ومن غير ما تتعب ولا تدور ولا تبص يمين ولا تبص شمال، هو الراجل حاسبها لك ويجيبها لك جاهزه هنا على طول. تبتدي تتعامل وتعالج على طول. والعلاج احنا جايين قلنا ازاي هنتعامل مع الاوتو بيب، لكن دي واحده من الطرق اللي تعرف بيها الاوتو بيب، ان اللي يكون اوريدي الراجل عمل لك كالكوليشن وجهزها لك. النقطة الثانية ان انت تعرفها من الفلو تايم كيرف. النقطة الثالثة اللي هي هتيجي دلوقتي، اللي هي تعرفها من اكسبيراتوري بوز او اكسبيراتوري هولد. يبقى عندك 3 طرق تعرف بيها الاوتو بيب. هنا برضو اهي شايفين دي برضو، ده جايب لك الاكسترينسيك. دي الحسابات بقى، دي الحسابات دي بقى. يعني بعض المنتليتر يقول لك احسب بقى انت بقى، هتعمل حاجه اسمها هنا بقى نتكلم بقى شويه عن حاجه اسمها الاكسبيراتوري هولد مانوفر. يعني اكسبيراتوري هولد مانوفر، انت عندك والراجل زي ما انت شايف قدامك عينيك كده في انترنسيك بيب اهو، سوري اكسترينسيك بيب اهي 5. يبقى انت ست الاكسترينسيك بيب على 5 اهو. اخش على السبيشال مانوفر، ادور على الاكسبيراتوري بوز، اعمل ادوس عليها، اعمل ستوب للفلو، اعمل فريز للشاشه، وادور بقى. لو هو حاطط لي، هدور على 3 حاجات. لو هو حاطط لي زي ما انتم شايفين كده على الشاشه، حاطط لي توتال بيب. لو جايب لي التوتال بيب حلو قوي، خلاص جايب لي توتال بيب وجايب لي اكسترينسيك بيب، يبقى اطرحهم من بعض يطلع لي الانترنسيك بيب. طب والله لا، ده هو كمان كان حاسب لي الانترنسيك بيب، يبقى ايه؟ يبقى ريحني والحمد لله رب العالمين. طيب لو هو مديني التوتال زي ما انا قلت، التوتال احطه على ماينس الاكسترينسيك، هيديني الايه؟ الانترنسيك. لو انت عندك البيب موجود، خلاص البيب موجود ما عندكش مشكله فيه، لكن التوتال اللي هو التوتال بيب يساوي الانترنسيك زائد الاكسترينسيك. يعني في عاده اداك يا عم توتال، خلاص لو عندك توتال جاست قول ماينس الاكسترينسيك يديك الانترنسيك. لو هو اداك الانترنسيك متشكرين، الله يجزيك الف خير. طيب يبقى انت هنا او ممكن راح مديك الشاشه اللي قدامك دي، يديك اللي هي الايه؟ البريشر تايم. ما بيديكش الفلو هنا، مش هيديك فلو، هيديك بريشر تايم ويف فورم، وتبقى عامله زي الاير واي بريشر، وتقدر تحدد منها والريكوردد فور يو اللي هي الانترنسيك بيب. طيب دي حسابات بطريقه الحسابات. طيب هنا باثولوجيكال بيب بيعمل هايبر انفليشن وباروتروما. زي ما انتم شايفين 3 هم لانج. اول لانج صغيره وبعدين كبرت نتيجه لان انت يحصل هايبر انفليشن، الهواء يدخل ما بيخرجش، تقعد تكبر لحد ما ما تفرقع مننا. طيب ده ايه ده بقى بالنسبه لنا؟ سسبكتد اند ميجرنج الاوتو بيب. شايف برضو ده الكيرف ده عباره عن ايه؟ او الويفز دي عباره عن ايه؟ دي بيسموها فلو تايم كيرف. هدور فين؟ هدور من تحت. وده البيشن ده على انه مود، على فوليوم ولا على بريشر؟ انت شايفها عامله زي المثلث او عامله زي الديسلريتنج رامب، عامله زي الرامب. يبقى ده مين يا سيدي؟ يبقى ده محطوط على بريشر، وهشوف الاوتو بيب فين. شايفين الاوتو بيب اهي تحت في الاكسبيراتوري ليم. ده معنى ذلك ان البيشن ده عنده اوتو بيب، وابتدي اتعامل معاه. اظن انتوا كده خلاص حفظتوها. طب الاوتو بيب اور انترنسيك بيب measured in relaxed patient، محتاجين relaxed patient و spontaneous breathing patient with end expiratory hold. هتعمل end expiratory hold on the mechanical ventilation immediately before the onset of the next breath. زي ما قلت لك هنا، انت يسيت الايه؟ الاكسترينسيك بيب، حلو، وبعدين تدخل على السبيشال مانوفر،
تخش على الاكسبيراتوري هولد، تعمل ابسنت للفلو، تعمل فريز للشاشه، هيظهر لك حاجه من ثلاثه، يطلع من التوتال بيب للانترنسك اللي يكون هو حاسبه لك ابن حلال، لا اما يديك التوتال وتقعد تحسب التوتال من الاكسترنسك، يديك التوتال ماينس الاكسترنسك هيديك الانترنسك، او يديك الايه الفورم اللي عندك دي يقول لك في عندك ادفيرت بيب. الاوتو بيب زي ما احنا عارفين هنا الكونسيكونس، زي ما اتكلمنا عن الكونسيكونس بتاعتها، قلنا ان هو بيعمل امبير في الجاز اكسشينج، وبيعمل لك الباروتروما، وبيعمل لك هايبوتنشن، وبيعمل ورزن اكسجينيشن. ازاي يتعامل معاه؟ اعكس الكلام اللي انا قلته كله، اعكس الريسك فاكتور اللي انا قلتها. انت عندك مينيت فنتيليشن كان التايدال فوليوم عالي والريسبيراتوري ريت عالي، يبقى خلاص اقلل التايدال فوليوم واقلل الريسبيراتوري ريت. اشوف اللي هي الانسبيراتوري تايم تو اكسبيراتوري تايم اللي بيسموها كانت عامله ريفيرس ريشيو، انفيرس ريشيو، لا يبقى انا ازود الاكسبيراتوري تايم واقلل الانسبيراتوري تايم. طبعا انت بتجاست الانسبيراتوري تايم ان الجهاز بيظبط لك بعد كده الاكسبيراتوري تايم. طيب مش محتاج انت تظبط الاكسبيراتوري، هو انت بس تظبط الانسبيراتوري تايم وتخليها 1 ل2 زي ما احنا قلنا، من التلت والتلتين عشان تساعدك. طيب النقطة الثانية هنا يبقى احنا كده عرفنا ازاي. وما تنساش برضو لما قلت لك ممكن تحطه على السباب ان بيدي بوزيتيف بريشر، بيعمل حاجتين، بيريليز الريزيستنس، بيقلل الريزيستنس بتاعت الاير واي، فبيقلل الورك بريس، وبيعمل كاونتر اكت على النيجاتيف بريشر اللي بروديوس من البلورا. طبعا انت عارف في بلورا النيجاتيف بريشر بيزيد مع اللي حاصل هايبر انفليشن والاشياء دي كلها، فالسباب البوزيتيف بريشر فبيعمل كاونتر اكت مع النيجاتيف بريشر، فيحاول ان هو يصلح موضوع الاوتو بيب. لكن احنا زي ما قلت لك الاوتو بيب علاجه شوف الريسك فاكتور بتاعته وتمنعها على طول. الريسك مينيت فنتيليشن ريسبيراتوري ريت ومينيت وتايدال فوليوم، اقل تايدال فوليوم واقل ريسبيراتوري. الريشيو ريفيرس انسبيراتوري اكسبيراتوري، يبقى الاكسبيراتوري ازوده والانسبيراتوري تايم اقلله. طيب وايه تاني بالنسبه في الايروي ريزيستنس؟ احاول اقلل الايروي ريزيستنس. واحد عنده برونكال ازمه عنده اديله نيبولايزيشن، اديله برونكو دايليتورز والكلام ده كله. لو اللنج هايبر انفليتد احاول بقدر اريح اللنج عن طريق ان انا بدي السباب. يبقى ده بالنسبه ده علاج الاوتو بيب. ايه الدروس المستفاده او الكي بوينت بتاعتنا؟ الاولانيه الميكانيكال فنتيليشن هيلب تو امبروف ريسبيراتوري جاز اكسشينج اند كان بروفايد كومبليت بارشال ورك اوف بريثنج اسيستنس. الميكانيكال فنتيليشن بتحسن لك الجهاز اكسشينج، سواء كان البيشن بياخد، سواء كان بروفايد كومبليت او بارشال. ان احنا عارفين احنا الميكانيكال فنتيليشن اما المريض يعتمد عليها تماما ودي الكنترولد، لاما المريض هو اللي بيعتمد على نفسه وده بيسموه سبونتينيوس، لاما الاثنين بيكون الدول بيسموها الدول، او الاثنين مع بعض بيتم اللي هو السنكرونايزد، الاثنين الحرب سجال ما بين الاثنين، يعني ده بيساعد ده. النقطه الثانيه safe doctor, you have to be safe doctor. Safe and effective implementation of mechanical ventilation required to understand equation of motion of respiratory system. يعني عايز واحد يكون فاهم في الفنتليتور، عشان كده احنا بنعمل الكورس ده، بنحاول بقدر الامكان عذرا ربي. فبالتالي انت سيف، تكون سيف دكتور، وفي نفس الوقت عندك البيزك بتاعه الفنتليتور. اتليست لما بيبي ديسات على الفنتليتور او حصل هايبر انفليشن او حصل ان سوء ريتينشن او حصل الكلام ده كله، جري على المريض، اسس كلينيكالي، شوفوا كلينيكالي، واعمل بلاد جاز واكس راي، شوف بقى البلمونري ميكانكس، وشوف الشاشه اللي عندك، ودور على الاوتو بيب اللي حاصل، لا يكون البيبي فرقع منك وانت مش واخد بالك، او انت ممكن تلحق الاوتو بيب ده يلحقك قبل ما يحصل الاير تراب ويحصل النيوموثوركس، تلحق تنزل بقى، تزود. كان الهارت الريسبيراتوري كان عالي تنزله، التايدال فوليوم كان عالي تنزله، مثلا الانسبيراتوري تايم كانت الشورت اكسبيراتوري تايم، تزود الاكسبيراتوري تايم شويه، ممكن تلاقي البيشنت يتحسن على طول. تبص البيبي عمال ورك، البيبي تقول البيبي تاكبني على الفنتليتور، انا مش عارف البيبي تاكبنك على الفنتليتور ليه، البيبي مش مستريح، وتروح مديله سيديشن وتروح منيمه. انت بتنيمه ده انت كده بتموته مش بتنيمه. انت دور على السبب ليه البيبي مش مستريح على الفنتليتور، دور على الاوتو بيب.
دور immediately على الاوتو بيب، اعمل اكس راي، اعمل بلاد جاز، اسس البيبي كلينيكالي. طيب ما تديش، ما تقعدش الله البلاد بريشر واقع، البلاد بريشر الله البلاد بريشر، ادي له فوليوم اكسباندر وادي له فازو بريسور الله، وتلاقي عندك اوتو بيب وعامل هايبر انفليشن ومنزل الفينس ريتيرن وموقع لك البلاد بريشر. انت لو بس عملت شويه مانيبيوليشن في الفنتريتور البسيطه مش محتاج ده تعمل ده كل ده، انت بتعمل موربيديتي، بتعمل اياتروجينيك. اخر حاجه اللي هي مونيتور الدايناميك اند ستاتيك اير واي بريشر. فاكرين لما احنا قلنا الكومبلاينس والستاتيك والدايناميك نفس الموضوع برضه مع الحالات اللي زي كده. فولو فيتال انفورميشن اند فور انتربريتيشن اوف ذا ماشين اوف ريسبيراتوري سيستم and adjust الماشين سيتنج فور اوبتيمال بيرفورمانس. يعني يعني عايز يقول لك ان البلمونري ميكانكس والاير واي والكومبلاينس والاشياء دي كلها لازم تكون عارف المونيتورنج، عارف الالارمنج سيستم في الفنتليتور، عشان لو حصل اي مشكله تقدر تتدخل بسرعه. يعني بقول لك الاوتو بيب دي يعني حاجه بسيطه جدا جدا جدا، ممكن تبقى قاعد في المناوبه وعمال تتصل على السكند اون والثيرد اون الحقوني البيبي مش مستريح على الفنتليتور، الحقوني البلاد بريشر واقع، الحقوني البلاد جاز في ريسبيراتوري فيلير سوء عالي وفي عندي هايبوكسيميا، الحقوني البيبي الكاردك او البوت ابتدى ينزل مني، فاهم، البيشن دخل في النيوموثوركس، عمال تقول الحقوني الحقوني الحقوني، وانت اصلا لو بصيت بس على الشاشه وقدرت تحدد فيه اوتو بيب ولا ما فيش، يبقى انت ريحت نفسك وريحت السكند جو وريحت المريض وريحت الدنيا كلها. عشان كده روتين مونيتورنج اوف ذا اوتو بيب ان بيشن ريسيفنج كنترول فنتيليشن از ريكومندد. وده من ضمن الحاجات. يبقى انت كده ايه، خلصنا الاول بارت في الاوتو بيب، وده البارت 8 من الميكانيكال فنتيليشن عامه. بس الاوتو بيب ممكن يقعد معانا مرتين ثلاثه، لكن ادي اول مره، فلازم تعرف يعني ايه اوتو بيب. يعني اوتو بيب ان انت عندك هايبر انفليشن، دايناميك هايبر انفليشن، الهواء دخل وانحبس. طيب او انت عندك لو قلنا ان هي اللنج فوليوم بقت اكتر من الفانكشن ريزيدوال كاباسيتي، ده بيسموها الباثولوجيكال بيب. الريسك فاكتور بتاعت الاوتو بيب او الباثولوجيكال بيب قلنا المينيت فنتيليشن، ريسبيراتوري ريت وتايدال فوليوم الاثنين زادوا، ريسبيراتوري وتايدال فوليوم الاثنين زادوا. الريفيرس ريشيو الاكسبيراتوري تايم ابتدى يقل والانسبيراتوري تايم ابتدى يزيد. الاير واي ريزيستنس واللنج ابتدت تبقى هايبر انفليت. ده الاسباب. عالج السبب، عالج السبب. عندك اكسبيراتو تايم واطي قليل، لا زوده يا اخي. عندك انسبيراتو تايم زايد، قلله يا اخي. عندك الريسبيراتو ريت عالي، قلله. عندك تايدال فوليوم، قلله يا اخي. اعمل ادي البيشن سباب. كده خلصنا، واتمنى الزملاء اللي داخلين الامتحان ان شاء الله ربنا ينجحهم، وبحاول انا اسعف معاكم ان شاء الله خلال الايام الجايه دي لحد ما ربنا ينجحكم ان شاء الله باذن الله رب العالمين. سلام عليكم.